قبل ما تدخلي على حياتنا كان كل شيء تمام. مشكلتنا الوحيدة إنه ما عنا أولاد. بسببك أنتي صرت كل يوم أتخانق مع زوجي. إجيتي وجبتي لنا معك المصايب. طيب فهميني أنا شو ذنبي؟ حاجة تمثلي علينا البراءة. ما فيكي تضحكي علي بدموع التماسيح. أنا واعية منيح على اللي بدك توصلي له من لما إجيتي. أنتي عم تحاولي تاخدي زوجي مني، مزبوط؟ أنا؟ شو؟ إذا بتريدي انتبهي لحكيك. أنا ما عم بسعى إنه آخذ أي حدا من عيلته. ما بتقدري. أنتي وين؟ وعمران وين؟ خلص إذا بتريدي. قلت اللي بدي أقوله رفيف. إذا شفتك قربتي من زوجي مرة تانية بمحيكي. لسه ما بتعرفيني مين بكون، وما بتعرفي شو ممكن أعمل. أنا ما بترك لك الساحة فاضية وما بسمح لك إنه تاخدي ضفر من أظافر عمران. خلص بكفي.